أنا معتز، معتز ابن أبو عصام خالتي. أهلين خالتي، عمك الحكيم موسى مو هون، شوفه بالدكان. والله رحت لعند منه على الدكانة، قالوا لي بيكون هون بالبيت. لا بيكون بالعصرونية. ايه خلص معناتها برجع لعند منه المسا خالتي، برجع لعند منه المسا. أهلين وسهلين. أهلين، السلام عليكم. وعليكم السلام. استغفر الله العظيم، لك شو عم بعمل؟ حاج تطلعي على الزلمة ساره. ان شاء الله بيقبرني. ايه ليش لحتى ما اطلع؟ بدي اطلع. لك ما بتخافي يشوفوكي ابوكي او اخوكي؟ والله بيقيموا قيامتك. شبك لك ساره، شو صاير لك؟ شو صاير لي؟ انت عامله من الحبة قبه. هلا انت عم تطلعي على الزلمة وانا اللي عامله من الحبة قبه. خلص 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 هاجر، خلص كملي شغلك. تفضلي كملي شغلك. ما بدي كمل شغلي. ها. يلا يلا. السلام عليكم حكيم. اهلين عمي معتز، كيف صحتك؟ ان شاء الله بخير. الله يسلمك، تفضل فوت فوت. لا معلش، بعتني الوالد مشان نحضر له بس الاغراض. إيه فوت عمي فوت، ما توقف. ما في داعي. تعال. هي سيدنا موسى عليه السلام، أو هي لما انشق البحر. يا لطيف، هي شو بقالي؟ ايوه يمكن. ايه عمي اهلين. اهلين فيك حكيم. شرف، سلم على ابوك وقول له لا ينسى يحط العلقات لخالتك، بركي الله بيشفيها. امين يا رب، الله يسلم الديات يا حكيم. معلش داخل لي طريق. بكير عمي. والله لا يمل، بس بدي ارجع على البيت معلش. 100 اهلين وسهلين. شرف عمي شرف. يلا يلا. كتر خيرك حكيم. لين عمي معتز. يلا تصبح على خير. انت من اهله، سلم. الله يسلمك. الله معك. كيفك معتز؟